وصلوا جماعة. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم. سي علي، مرحبا، ريح سي حمزة، الله يعطيك الصحة. تسلم، تفضل. بسم الله يا ربي، الله يعطيكم الصحة، راكم مفرحيننا، الله يبقي الستر برك. الرجال اللي معايا ما يهابوش، يعرفوا ياخذوا حذرهم. هيا وجدوا لهم العشاء يتعشوا. حاضر سي عبد الحق. سي علي، راهي جاتني برية من عند شيخ منصور وراه محتاج سلاح، وراه يقول باللي العسكر تماداو بزاف في القصبة، لازم يدافعوا على أرواحهم. سهل، العملية هذه أنا نستكلف بها، رفد سلاح ونروح. وعلاش انت؟ هادشي موش في صالحك، والفرنسيس راهم يحوسوا عليك، وانا مانيش قادر نخسر واحد كيما انت. الله يعزك، حتى القصبة وناسها يحتاجوا مقام، لازم نرجع.